أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. إذا زلزلت الأرض زلزالها. 3 بار. إذا زلزلت الأرض زلزالها. फिर पढ़ो. إذا زلزلت الأرض زلزالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. وأخرجت الأرض أثقالها. فأخرجت الأرض أثقالها. وقال الإنسان ما لها. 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 ये गुन्ना आपने फिर छोड़ दिया है. وقال الإنسان ما لها. يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. قلنا يومئذ تحدث أخبارها. يومئذ تحدث أخبارها. بأن ربك أوحى لها. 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 يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس. يومئذ يصدر الناس. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا. ليروا أعمالهم. ليروا أعمالهم. 3 बार. ليروا أعمالهم. फिर पढ़ो. ليروا लियूराऊ
ليروا أعمالهم नाक मेरा बन लियुराउ अअमालहुम ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره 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 دوباره فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا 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 يره फिर पढ़ो ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره شرا يره